عندنا دف ده، دف ده، دف ده. Bak ده إلي دم دا دا تك تك دم تك تك، ما حزرت. يلا. ليه الزعل وانت كتير، لحظة. رغد. Okay. ليه الزعل وانت كتير شخص ايجابي بالاكاديمية؟ اكثر شخص. ليه الزعل أكتر وانت شخص. اكثر شخص؟ وانت اكثر شخص ايجابي بالاكاديمية. اتبسط وغني وخلي بالك من حنون. حنون وبسهيلة بوزة كبيرة وغنية. يلا بطلع. خلي بالك من سهيلة وحنون. بوسة كبيرة. بوسة لي، بوسة كبيرة. لمين؟ مش أنا. فكرت بسهيلة. انت ما رايح اي حتة وخلاص. طلب بالفانز. أوه، لا، بوسة كبيرة. لا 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 لا، بوسة كبيرة. والله ثانية واحدة بس. في عم بيعمل فينا هيك. سؤال، هي دي بوسة كبيرة؟ مغني لها؟ لا. اللي بجمالك ما لقيت ابدا، ما بهوى بدالك يا روحي ابدا، حلوين كتير وانا شفت كتير، حلوين كتير وانا شفت كتير، لكن بجمالك ما لقيت ابدا. رافائيل، ازيك؟ ازيك؟ بحبك قوي قوي، ويا رب ترجع لحبيبتك. احنا شفناها في تويتر، هي جميلة قلبها طيب. ثلاث حلوة. شباب والعانة. يلا. طالع، I love you طالع. رافائيل احلى شاب بالاكاديمية، عندك معجبين كثير بالمغرب. بحب المغرب كثير انا، نحن بالعائلة كلنا بنحب المغرب. بالمغرب سلمي لي، هيدي خيي، ان شاء الله يكون خيي عم يحضرني. سلم لي. سلم لي على حنان وسوكا وايهاب، قول سعيدة. عيدي بصوت عالي. سعيد. سعيد. سعيدة؟ سعيدة. سعيدة، I love you سعيدة. ما هيك؟ سعيدة يا حلوة سعيدة. يلي بلادك بعيدة، شوقك ورنينك ماشي من كوبري مغرب الكبيرة. أنا مجنونة فيك. أنا مجنونة فيك كتير، بدي أسألك تقبل تتزوجني؟ بعشق ضحكتك وإحنا معك لل final، خليك مع حنان، دير بالك عليها. طب تزوجني وخليك مع حنان، طيب شو؟ تناقض، ها؟ يعني تحس إن الموضوع. رافائيل، اوصف حنان في أغنية ودير بالك عليها وخليك معها دايماً. حبكن. شو هاي؟ واجد. واجد. في ليبيا. إن شاء الله توصل لل final. سلم لي على الطلاب. سلام. ميرسي جمانة. لا لا لا. لا، أنا بقول لك. يوم اللي افترقنا بكانا الهوى، بالدمع احترقنا والقلب انكوى، بعد حبك في ساكن، شوفك بكل الأماكن، والشوق بيندهني لكن، والشوق بيندهني لكن، والشوق بيندهني لكن. الله يعينكم على لكن هيدي. والشوق بيندهني لكن، وعزة نفسي وما بتسمح لي. رافائيل، اوصف حنان بأغنية وعز. رافا. يلا قروا لي مغربي. راف زين الحبيب ديالنا كنحماقوا عليك، خليك مع ايهاب وقول حنان كنبغيوك بزاف نتوما تاني. ثنائي السعادة، غنوا لي مع بعض. يلا حنان. خلص هلا بلا زعل وما زعل، ما بيأثر. زعلانة انت بتعرف شو القصة. أنا بعرف شو القصة، هي ما بدها هالقد القصة. طيب okay يلا. يلا شو بدك تغني؟ أنت تفضل. اللي بغيتي، أي حاجة. اللي بغيتي. وبغيته ولا كرهته؟ لا ما اطلع فوق. اطلع نام. أنا بالله. أنا لحبيبي وحبيبي إلي. دي الأغنية اللي يا عصفورة بيضة لا بقى تسألي، لا يعتب حدا ولا يزعل حدا، أنا لحبيبي حبيبي إلي. رافائيل ركز في ال éval واهتم بحنان، ليك شو القصة؟ واهتم بحنان، خليكم أصدقاء، افهم حدودها وظروفها، غني لي لو حبنا غلطة. سمعت شو قالوا؟ وافهم حدودها وظروفها، غني لها لو حبنا غلطة. شفت شو قالوا؟ افهم لو حبنا غلطة تركنا غلطانين، لو حبنا غلطة تركنا غلطانين، مع بعض مرتاحين، مع بعض مرتاحين. مين اللي قال لك مين؟ مين اللي قال لك مين عن حبنا غلط؟ مش هاممني دنيا. خلصت يلا. حبيبي رافاييلو stay with حنان، she loves you. والله والله on t'aime beaucoup au Maroc. Bisous bisous. في احكي، في احكي، انا ورافائيل بنحب بعض مثل يعني عن جد رفقه. هو كيف فهمني وانا كان فهمه، بس ما في غير هيك شيء. وانا كمان. قفلت الولد مش حيقرا بقية التوتر. رافائيل نحبكم هلبا، خليك دايما مع حنونه وغنوا لي اغنية مع بعض، نحبكم. سلم لي الى انيس، سلام الى انيس ونسيم وميسو من ليبيا. ميسو I love you. ميسو thank you. رافائيل. وان شاء الله تكون توضحت صورة فكرة حنان، يعني ما تضل ضيقة هي واكيد بنفهم حدودها ونفهم ظروفها وما في شيء، نحن كثير رفقة وهي بس انه فهمنا بعض وظروف ما بقى كثير يتكرر انه الموضوع يضايقها. ما نغني شيء، نغنوا لي اغنية مع بعضكم نحبكم. يلا. ما هيك ولا غنيناها؟ انا وياكي بعد؟ انيس شو بدك؟ ونسيم. انيس ونسيم، يلا. غنوا لي اغنية. بس انت وانيس ونسيم. لا سلام إلى أنيس ونسيم. انيس وحنان. لا سلام انت وحنان بتغنوا اغنية وسلام هالنسيم وانيس. يلا. ونسيم. يا غالي علي شو صار لك حبيبي، تعلمت القسي ما بتسأل علي، نسيني هجرني ومنك حاسس فيه، ما بخطر عبالي ليش بعدك ببالي، ببالي اسأل عن أحوالي وعم حبك لحالي. ولحالي ما في اتحمل قاسي يا غالي علي، يا غالي علي. رافي please اهدى وركز وخليك مع ايهاب وسعد وانيس ودينا، بتحبكم كثير، وكمان حنان بتحبك، بس please ما تهتم الا ما تهتم الا بنفسك. ميرسي محمد. ميرسي محمد، واكيد ميرسي محمد طبعا. لا واكيد ابتسام تسكر. fans ابتسام تسكر. شو يعني مين؟ Thank you. ابتسام fans ابتسام تسكر. Fans تبع ابتسام. I love you ابتسام، I love you fans ابتسام تسكر. اي حدا بيبعث لك هون مهم. Okay وفاء، hi وفاء. رافاييلو مبروك رجوعك، وركز وانت وايهاب مجانين، خليكم مع بعض واضحكوا وفرش. Thank you. Thank you وفاء وميمة. رافائيل جبور حبيبي، on vous aime toi et Hanan, mais essaye de le comprendre, de la comprendre car son milieu est un peu strict. Stay strong and be strong. هو نص الكلام فرنساوي. معناتها رافائيل جبور بنحبكم. المحيط تبع حنان strict. Strict كثير صارم. صارم. Okay هاي رافا، رافا انت طلعت لي اياها عبد سعد. هاي okay هاي رافا مبروك. يلا علاء قوم خبطه. والله العظيم انا اللي قلت. هاي رافا مبروك رجعتك للأكاديمية. شو ها؟ وصيك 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 مابيل. على مابيل please خليك حدا دايما تركز ونصحها تهتم وتركز. سلم على انيس. انيس ليان. I love you. ليان. رافائيل جيبوه. مين خلاص. رافائيل انا مطلع عليك رافا دي. ها؟ بحبكم كثير كثير كثير، please خذوني هون. من قبل لك ست اذا قلت رافا. please هيك بعد حشروا اكثر وطلعوا خبار. بعد في شيء؟ انيس just انت just اه قاعد قاعد. انت جوز انت. لا لازم انيس now. وحنان. ومشيتي في.